يا مساء الجمال على أحلى متابعين في الدنيا. صينية الجلاش باللحمة المفرومة من الأكلات اللي محافظة على مكانها في سفرتك. هنعملها مع بعض النهاردة بطريقة أمهاتنا بدون أي افتكاسات خالص، مع شوية إضافات على اللحمة المفرومة هتديها طعم مميز وخطير. وأنا داليا، لو أول مرة تشوفيني اشتركي في قناتي، لايك وشير لو عجبك الفيديو. وجودها أساسي على سفرتك في أي عزومة. ومع بعض هنبدأ نجهز وصفتنا. عشان أعصج اللحمة المفرومة هحتاج بصلاية متوسطة الحجم، فلفلاية رومي كبيرة مغسولة ومتقطعة متنضفة من البذر اللي فيها، نص فلفلاية حامية مغسولة متنضفة كويس وهفرمهم ناعم جدا. وفي طاسة غير لاصقة وعلى نار متوسطة هنزل بمعلقتين كبار من السمنة، هضيف لهم البصل والفلفل الرومي المفرومين ناعم، هشوحهم على النار لحد ما البصلة تدبل، ما تاخدش لون بس تدبل خالص. أول ما البصلة تدبل هنزل عليها بفصين توم كبار مفرومين ناعم، هقلبهم كويس جدا مع البصلة لمدة دقيقة. هنزل عليهم بكيلو إلا ربع من اللحمة المفرومة دهن خفيف. هسيب اللحمة المفرومة على الوش الأولاني تاخد صدمتها من دقيقتين ل3 دقايق، مش هقلب اللحمة المفرومة، مجرد بس بفكها من بعضها. وبعد ما الوش الأولاني ياخد صدمته لونه يغير يحبس المية جواه، هقلب اللحمة المفرومة على الوش التاني واسيبها برضو من دقيقتين ل3 دقايق عشان تاخد صدمتها. وتوابل اللحمة المفرومة: معلقة صغيرة ممسوحة من الملح، نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود، نص معلقة صغيرة من بهارات اللحمة أو ال7 بهارات المتوفر عندك، نص معلقة صغيرة كزبرة ناعمة، ونطرة قرفة. يعني بصي حاجة كده لا تذكر من القرفة، بس دي بتدي تيست عالي جدا للحمة المفرومة. هقلب كل المكونات دي مع بعض كويس عشان يمتزجوا مع بعض والملح يدوب. هغطي الحلة ووطي النار خالص، هخليها شمعة واسيب اللحمة المفرومة تكمل سواها على نار هادية خالص بدون إضافة مية ولا أي سوائل هتستوي منها فيها. ولأن تظبيط الشغل أهم من الشغل نفسه، الخطوة دي مهمة جدا. هجيب الصينية اللي هرص فيها ورق الجلاش، هاخد مقاسها بالظبط، هقص ورق الجلاش على قد الصينية. البواقي اللي بتطلع من ورق الجلاش اوعي ترميها، هنحطها في نص الصينية بحيث ان هي ما تأثرش على الشكل النهائي لصينية الجلاش. احنا اصلا ما بنرميش حاجة خالص. ظبطت ورق الجلاش على قد الصينية واللحمة المفرومة استوت. هبدأ أجهز الصينية بالفرشة. هدي الصينية مسحة محترمة من السمنة، هبطنها كويس بالمادة الدهنية واطلع كمان على الجوانب عشان اتأكد ان قطعة الجلاش تطلع سليمة مفيش حاجة منها لازقة في الصينية. دهنت الصينية كويس، هبدأ أرص ورق الجلاش، وكل ما احط ورقتين من الجلاش بالفرشة هديهم مسحة خفيفة من المادة الدهنية. هرص نص لفة الجلاش في الصينية وهحط فوقيها الأجزاء اللي طلعت من ورق الجلاش وأنا بقصه على قد الصينية. هننزل بطبقة من اللحمة المفرومة وبحبحي إيدك بقى يا ست الكل وانتي بتحطي اللحمة المفرومة. وهندلع صينية الجلاش. فوق طبقة اللحمة المفرومة هننزل بطبقة من الجبنة الموتزاريلا، شرايح من الزيتون الأخضر أو الزيتون الأسود أو ميكس بين الزيتون الأخضر والأسود اللي موجود عندك حطيه، قطعة من الفلفل المتوفر عندك حطيه، فلفل ألوان أحمر وأصفر أو فلفل رومي أخضر اللي موجود عندك ضيفيه. خدمنا الحشوة كويس جدا، هتضغطي بإيديكي ضغطات خفيفة قوي. هبدأ أرص النص التاني من ورق الجلاش، وبعد كل ورقتين بدي مسحة من المادة الدهنية. هكمل رص بقية ورق الجلاش بنفس الطريقة، وكل ما ارص ورقتين وقبل ما اضيف المادة الدهنية هدي ضغطة خفيفة خالص بايديا عشان اتأكد ان سطح صينية الجلاش كلها هتبقى سوا واحد. رصينا الطبقات كلها، وصلنا للطبقة الأخيرة. هظبطها كويس جدا لأن دي الطبقة اللي بتبقى باينة على وش الصينية، فلازم تبقى أظبط وأجمل ورقة في الصينية كلها. وبالسكينة هقسمها خطوط طولية وعرضية على حسب حجم القطع اللي انت حابة تقدميها. بقسم الأول خطوط بالطول، وبعد كده هثبت ورق الجلاش كويس جدا بإيد، والإيد التانية هبدأ إني أقسمها بالسكينة
واديها مسحة محترمة من المادة الدهنية عشان صينية الجلاش لما تدخل الفرن تاخد اللون الذهبي الغامق، والطبقة الفوقانية دي بتبقى مقرمشة. وهكون مسخنة الفرن كويس جدا وعلى درجة حرارة 180 في الرف الأوسط، النار شغالة من تحت بس. هدخل صينية الجلاش لمدة 20 دقيقة. لو الفرن بتاعك ما بيحمرش وش الصواني هتحتاجي ان انت تشغلي الشواية من 3 ل5 دقايق مع التقليب المستمر. عينك على الصينية لأن الشواية غدارة، في ثانية إلا ثانية تلاقي الصينية اتلسعت منك. وصينية الجلاش جوه الفرن هنجهز التشريبة اللي هنسقي بيها الجلاش. بيضة هضيف لها نص معلقة صغيرة من الفلفل الأسود مع كوباية إلا ربع من الحليب أو المرقة. لو عندك مرقة برضو هتبقى حلوة جدا وتدي نتيجة ممتازة. هقلبهم كويس جدا. بصولي بقى على الجلاش وجماله ولونه وريحته الخطيرة. وبعد 20 دقيقة في الفرن طلع الجلاش بالشكل القمر ده. هجيب التشريبة اللي جهزناها مع بعض هنزل بيها على صينية الجلاش. هركز على الجوانب بتاعة الصينية، وبعد كده همسك الصينية هميلها يمين وميلها شمال، أتأكد إنها وصلت لكل جزئية من الجلاش. وأول ما نطلع صينية الجلاش من الفرن هنطفيه، هنحط لها التشريبة وهي سخنة، وبعدين أرجعها الفرن مرة تانية. أسيبها 5 دقايق بس في الفرن وهو مطفي، لمجرد إن هي بس تتسقي من التشريبة اللي جهزناها. ولو زهقتوا من الطبيخ والسؤال المعتاد في كل بيت هتاكلوا ايه بكرة أي حاجة، فصينية الجلاش من أجمل الحاجات اللي هتقدميها لأسرتك. طعمها حلو جدا، مخدومة كويس جدا، صنف أساسي على سفرتك في أي عزومة. جربيها هتعجبك وتعجب ولادك، وبألف هنا وشفا.